قاعد اشوف ايراني يحكي على الخدمة بالعراق، لقاء داخل ايران. فالمقدم البرنامج ساله، قال له موقف غريب، قال له مرت عليه موقف مال خدمة ما شايفه، ما متوقع خدمات، مش متوقع، بس خدمة ما شايف، وضع ما شايف. قال له شنو؟ قال له رحت على مريت من يم موكب، فاخذت الغداء مالتي، واكو جدول مال مي، قاعد على الجدول قاعد اكل. باوعت بصف واحد لابس دشداشه واسمراني ضخم واقف يجبر عليه. يقول قلت خاف هذا مكانه قاعد عليه مكانه. قمت رحت تحولت. يقول اجى هم وقف. ما بغلطها. يقول اخذت معه ورحت ابو الموكب، قلت له ابو الموكب موكبكم زين وخدماته زينة. هذا الواقف وياكم بالموكب؟ يقول طلع عليه، قال له ها لا، مو انا، هذا خطير فقير، ما عليك فيه. ايش فيه؟ قال له لا، مو يتحرك فوقه. قال له ها، قال له هذا فقير ما عنده شيء خدمة للحسين، خدمات ما عنده، وموجب على روحه كل 40 يوقف يصير في. زادي ولا واقف.